بالنسبة للاغنية ديال جاي على عودو، قول لي العنوان ديالها بالضبط اللي حطيته. جاي على عودو كيشالي، هذه ماشي ديالي. نتاع من هاد الاغنية؟ هاد الاغنية ديال واحد، هاد الاغنية وقع عليها واحد، انا مشيت للجزائر تلمسان باش نسجل واحد الالبوم غنائي مع واحد الشركة جزائرية، وسجلنا الالبوم كامل. بقات الاغنية اللي غنكملوا بها الالبوم هي هذه جاية العودو. انا من كثر الناس اللي رافضين هذه الاغنية نظرا، كنقول لهم الاغنية تعاودات وعاودوها ناس كيقول لك اسيدي مادام درتي معنا عقد حنا عندنا الحق بان نقولوا لك تغني اللي بغيتي. وسبحان الله هذه الاغنية اللي ما بغيتهاش هي اللي كتسبب في الشهرة ديالي، الشهرة ديالي عاود عطاتني واحد الشهرة. وسبحان الله العظيم هذه الاغنية ما كاينش شي عرس في المغرب ولا في المغرب ما كتغناش هذه الاغنية. محمد سيف دخل جاي على عودو للمغرب، وانا كنوجه التحية لجميع الفنانين الجزائريين.